السلام عليكم. معكم عبد الهادي ميري. اليوم غنشوفوا ديك لا بلاتفورم ديال إليكتيد، يعني كيفاش تقدر تدخل ليها. بالنسبه للدراري لي ستاجير اللي كيقراو عندي تكنيك كوميرسيال، غتلقاو ديجا راه كل واحد غيوصل واحد الميل فيه نون دوتيليزاتور اي مو دو باس، وغتلقى اللين ديال سو كونيكتي، يعني باش تكونيكتا في هذا السيت. ملي غتكليكي على السيت ديال سو كونيكتي غيعطيك لا مان باش تبدل المودو باس، يعني ضروري خاصك تبدل المودو باس، تعاود دير مودو باس جديد. دونك خاصك تبقى عاقل على نون ديتيليزاتور اي لو مودو باس. ملي غتدخلو، يعني ملي غتدخل مثلا اللي كيقراو في 101 ولا في 102 ولا في 103 غيدخل غيلقى القسم ديالو، الكلاس ديالو ديجا مكريي، يعني وكاين لي ستاجير، يعني كل واحد غيدخل غيلقى الكونت ديالو. ديجا انا درت لكم لافيكتاسيون ديال واحد الموديل سيستيم دو ديريكسيون. سيستيم دو ديريكسيون يعني لي باز دان سيستيم دو ديريكسيون. دونك ملي كتكليكي عليه باش تدخل تقرا داك الموديل. دونك انا كداخل دابا من الكونت ديال الفورماتور، دونك غادي نمشي نوريكم كيفاش يعني شنو كاين في هذا الموديل هذا. سيستيم دو ديريكسيون. اون فوا غدير ديماري لو موديل غيطلع لك الكور ديال الديريكسيون، السيستيم دو ديريكسيون. غناخدو غير اكزومبل ديال سيستيم ديريكسيون، بغينا نبداو به غير هو بما الدراري تادابطاو مع هاد السيت هذا. دونك ملي غتدخل لاباج الاولى في سيستيم دو ديريكسيون غتلقى هنا الانتروداكسيون، غادي تقرا، يعني كتقرا الكور، كتقرا الدرس، كتفهم لي زيدي، وعندك هنا دي بتيت كيسيون، عندك دي كيسيون اللي غادي تقدر منهم تفهم الدرس. يعني كتقرا هنا، كتقرا هاد الباراغراف وكتخرج هاد لي كيسيون. باغ اكزومبل نمشيو هنا: un véhicule est dirigé au moyen d'un système de direction. Celui-ci permet au conducteur de transférer le mouvement du volant aux roues, ce qui permet au véhicule de changer de direction. Le système de direction comprend les éléments suivants: un volant de direction, une colonne de direction, une crémaillère de direction, des biellettes. Par exemple, la question, première question, vous pouvez tourner le volant. Cliquez sur les pièces suivantes. هنا دابا الكريمايير طالع ليا بالزرق، خاصني نمشي للكريمايير. دونك عندي هنا خاصني فين هي الكريمايير، كاين واحد دو بوين هنا بالزرق، جوج نقاط هنا زرقين، غنمشي هنا للكريمايير. دونك هي هذه الكريمايير، نكليكي عليها. دونك سي بون. دازت هنا عاوتاني لابارتي الثانيه، باغ اكزومبل كولون دو ديريكسيون، غنمشي لكولون دو ديريكسيون فين هي، هي كليكيت عليها مزيان. دونك عندي دابا انا عرفت شنو هي الكريمايير، فين كاين الشكل ديالها، وعرفت كولون دو ديريكسيون مزيان. غنمشيو هنا كتعطيك باش دوز هاد لي كيسيون. نمشيو للكيسيون الثانيه: كيلي لا فونكسيون دو سيستيم دو ديريكسيون، يعني شنو هي الوظيفه ديال نظام التوجيه ديال سيستيم دو ديريكسيون. واش لامورتيسمون دي فيبراسيون دي رو، او لا لامورتيسمون دي فيبراسيون دي موتور، او لا لو شونجمون دو ديريكسيون دو فيكول. يعني راه باينه، يعني تغيير اتجاه السياره، لو شونجمون. كندير كليك على هادي وكندير كونترول، يعني باش نكونترولي واش لا ريبونس ديالي صحيحه ولا لا. لا ريبونس صحيحه كطلع لك هنا كوريكت، الا ما كانش صحيحه غطلع لك باغ اكزومبل انا غنكليكي على هنا جواب خاطئ، شوش غيطلع لي انكوريكت. مزيان. دونك لا بون ريبونس ou bien la réponse correcte c'est le changement de direction du véhicule. كدير كونترول غطلع لك اوكي او لا كوريكت. مزيان. دوزو الباراغراف الثانيه: ديريكسيون ديريكت et ديريكسيون انديريكت، يعني كاين الديريكسيون اللي هي ديريكت والانديريكت. مزيان. Il existe deux types de systèmes de direction: système de direction direct, crémaillère de direction, c'est-à-dire crémaillère de direction, et un système de direction indirect, c'est-à-dire boîtier de direction. يعني direct كتكون فيها crémaillère ou l'indirect كتكون فيها boîtier de direction. Sur les véhicules de tourisme et légers de livraison, la crémaillère de direction est montée directement entre les biellettes. Donc on a qui dit que la crémaillère est montée directement entre les biellettes. Ceci est appelé système de direction direct. Sur les véhicules industriels lourds,
يعني في العربات الصناعية ذات الحجم الكبير أو الوزن الثقيل. Le boîtier de direction actionne un système de barre. Le système de barre actionne les biellets. On appelle ceci un système de direction indirect. Donc عندنا نظام توجيه مباشر ونظام توجيه غير مباشر. Direction direct et direction indirect. غادي نجيو هنا par exemple. Quand parlez-vous de système de direction direct؟ يعني إمتى نقدروا نهضروا على système de direction direct؟ واش lorsque le boîtier de direction actionne les biellets avec un système de direction ou lorsque le boîtier de direction se trouve directement entre les biellets. Donc direct شنو كاين؟ le boîtier de direction se trouve directement entre les biellets. حيت الكريماير حتى هي واحد النوع من لي boîtier de direction فين كاينه se trouve directement entre les biellets. Donc la réponse هي numéro 2. Donc on dit contrôle correct. Donc هي correct. مزيان. نمشي la question suivante. Quand parlez-vous de système de direction indirect؟ إمتى نقدروا نهضروا على système de direction indirect؟ يعني شنو كنعني بها؟ Lorsque le boîtier de direction se trouve directement entre les biellets. Lorsque le boîtier de direction actionne les biellets avec un système de barre. واش الأولى ولا الثانية؟ دونك ملي حنا داكشي اللي قرينا حسب داكشي اللي فهمنا دونك راها lorsque le boîtier de direction actionne les biellets avec un système de barre. نكليكي على la bonne réponse ندير contrôle عطيني correct. مزيان. غنمشيو لا كيسيون suivante. Cliquez là de la partie. Sur la question suivante. Cliquez sur le système de direction correct. Système de direction direct. يعني فين هي système de direction direct؟ واش هادي أو لا هادي؟ غادي تفكر شوية غتلقى هادي حيت هادي لو boîtier de direction هنا اللي هي الكريماير se trouve entre les biellets directement. ماشي بحال هادي. هادي راه مكايناش directement entre les biellets. عندها واحد لي système de barre. Donc système de direction direct هي هادي. غنمشيو système de direction indirect هي هادي الثانية. دونك هادي direct وهادي indirect. مزيان. نمشيو لا question suivante. Indiquer les composants du système de direction indirect. Donc هنا عندنا واحد الشيمة ديال système de suspension système de direction pardon le système de direction indirect. دونك هاد لو سيستيم ديريكسيون انديريكت لي كومبوزون ديالو شنو هما؟ عندنا الكريماير فين هي هادي. بار دو ديريكسيون هي هادي. غنمشيو للبياليت هي هادي. مزيان. دونك عندنا هنا اوكي. غنمشيو لا كيسيون سويفونت. Quel type de véhicules sont dotés d'une direction indirecte؟ يعني شنو هو نوع السيارات او نوع العربات اللي كيكون فيها ديريكسيون انديريكت؟ دونك كتكون عندنا على حساب هاد الباراغراف اللي كنا قرينا اللي كنا شفنا كتكون في لي فيكول اندستريال لوغ يعني ذات الوزن ثقيل. دونك عندنا لي كاميون ايبيس كاينه فيها. لي فواتور ما كايناش. فيكول اوتيليتير ليجي ما كايناش. دونك كونترول كوريكت. مزيان. نمشيو لا كيسيون سويفونت. عندنا indiquer les composants du système de direction direct. فين هي الكريماير؟ يعني الكريماير فين هي هنا؟ هي هادي. مزيان. بيالات فين هي؟ هي هادي. مزيان. نمشيو لا كيسيون سويفونت. عندنا quel véhicule sont dotés d'une direction directe؟ يعني شنو هما السيارات اللي فيهم ديريكسيون ديريكت؟ ديريكسيون ديريكت كاينه في البواليجي يعني في السيارات العاديين. دونك كاينه في لي فواتور وكاينه في لي فيكول اوتيليتير ليجي يعني كاينه في لي فيكول اوتيليتير ليجي ولكن ما كايناش في البولور ما كايناش في لي كاميون اوليبوس. دونك كونترول كوريكت. مزيان. دونك هذا اكزامبل ديال هاد السيت ديال الاليكتيد. باش نشوف واش كاينه شي بارتي واحده اخرى. دونك هنا كيطلعوا لك لي بارتي لي باراغراف ديال الكور يعني غتبقى غادي كتقرا في الباراغراف وتجاوب على لي كيسيون. دونك هذا غير اكزامبل كيفاش تقدر تخدم بهاد بلاتفورم ديال اليكتيد. السلام عليكم.